بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أحبتي في الله. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نرى كيف تحمي حسابك في الفيسبوك من الاختراق. كثير من الناس تكون عندهم معطيات شخصية وجونا بعد ما يخترق الحساب نتاعه يبحث عن حلول، وبعد ما يغيروا المود باس يصعب انك تسترجع الكونت فيسبوك نتاعك او حساب الفيسبوك. فلذلك كي نطبقوا الخمسة طرق هذوما او خمس نصايح مستحيل شخص ينجم يخترق لك الحساب فيسبوك نتاعك. نبدو نحل الكونت فيسبوك، نمشوا البارامتر سيكوريتي اي كونيكسيون. عندك choisir des amis à contacter si vous ne pouvez plus accéder à votre compte. هذه الطريقة الأولى باش تختار ثلاثة من الأصدقاء، من ثلاثة لخمسة، أقل شيء ثلاثة من الأصدقاء نتاعك اللي عندك فيهم ثقة في صورة ما صار اختراق أو محاولة اختراق للحساب الفيسبوك نتاعك، يبعثوا لهم دي كود نتاع سيكوريتي وتتصل بأصحابك هذوما يبعثوا لك الكود، وبالطريقة هذه تنجم تريكيبيري الكونت فيسبوك نتاعك. تعمل موديفيي، choisir des amis، تعمل choisir des contacts، تختار من الأصدقاء من ليست الزميل نتاعك لي كونتاكت، تكتب مثلا هيك وتختار لي زمي وتفاليدي تروا أمي، ثلاث أصدقاء عندك فيهم ثقة في صورة ما صارت محاولة نتاع اختراق للكونت نتاعك، تصير يبعثولهم دي كود دو ريكوبيراسيون أو كود سيكوريتي، وتتصل بأصدقائك تاخد لي كود وتريكوبيري الكونت. هذه الطريقة الأولى. النصيحة الثانية أو الطريقة الثانية أحبتي في الله هي اختيار كلمة سر أو مود باس تكون مختلطة وصعبة، يكون فيها أرقام، يكون فيها حروف، يكون فيها ماجيسكيل مينيسكيل إسباس، فهمتني؟ فبذلك تصعب المود باس ويصعب اختراقها، حتى باللوجيسيال نتاع تطلع المود باس يكون صعب أنك تطلع مود باس مختلطة فيها دي إسباس وفيها فيها فراغات، معناها فيها أحرف، فيها أرقام، فيها مش تعمل مود باس سهلة في أرقام بركة. المود باس الصعبة تزيد تصعب عملية الاختراق بالنسبة للهاكر والناس اللي تخترق في الحسابات بتاع الفيسبوك. الطريقة الثالثة أحبابي في الله، نمشي كونيكسيون سيكوريتي كونيكسيون كالعادة، نمشوا authentification à deux facteurs. utiliser l'authentification à deux facteurs. l'authentification à deux facteurs البرانسيب نتاعها هو في صورة ما تكون تدخل للفيسبوك والحساب الفيسبوك نتاعك من نافيجاتور ولا من تليفون غير معتاد عند الفيسبوك، الفيسبوك يبعث لك كود لنمر التليفون نتاعك اللي تسجله في المرحلة هذه باش يثبت إذا كان أنت الشخص صاحب الحساب ولا شخص آخر حب يخترق الحساب نتاعك. معناها أي كونيكسيون من نافيجاتور وإلا من تليفون غير معتاد يبعث لك كود للتليفون نتاعك. تمشي موديفيه، تمشي ها بالنسبة للنمرو نتاع التليفوني تعمل بالنسبة لي هنا عامل النمرو أنا ينتهي برقم 15، تعمل جري، تعمل يفصل ديزاكتيفي ولا تبدل النمرو يوتيليزي نوتر نيميرو دو تليفون، تغير الرقم نتاعك ولا تكتب رقم جديد وتفاليدي. بالطريقة هذه يصعب أو شبه مستحيل أن شخص ينجم يكون نكتي على الفيسبوك نتاعك من حساب غير حسابك. هذه الطريقة الثالثة. الطريقة الرابعة أو النصيحة الرابعة أحبتي في الله، نمشوا نفس اللي يكون نفس السكيورتي كونيكسيون، recevoir des alertes en cas de connexion reconnue. برانسيب نتاع النصيحة أو الطريقة هذه في صورة ما صارت كونيكسيون أو محاولة كونيكسيون من مكان غير معتاد، مش من أباري، مش من تليفون، مش من مكان غير معتاد. مثلا أنت متعود كونكتي من ولاية إكس، صارت الكونيكسيون من ولاية إجريك أو من منطقة إجريك، الفيسبوك يبعث لك أليرت دو كونيكسيون أو إنذار، راهي معناها يعلمك بأن صارت كونيكسيون من مكان غير معتاد مش متعود كونكتي منه. كانت أنت الشخص هذا أنت موجود في مكان ثاني
باش تقول له راني الشخص اللي كونكتي تو ومن غير ما فهم حتى مشكل. في صورة ما المكان هذا المكان إجريك ماهوش المكان اللي تكونكتي منه أنت، باش تعمل باش تقول للفيسبوك راهو مانيش أنا الشخص هذا، وبالطريقة هذه تغير المود باس نتاعك وديكونكتي تو لي زاباري كونكتي، وبالطريقة هذه تحمي نفسك من الهاكر أو من الاختراق. باش نبغى بالنسبة لي نعمل وي كل الصور في الماسنجر في النوتيفيكاسيون في الايميل. نزيد عملت المسج تو في الماسنجر نعمل اوريجستري نوتيفيكاسيون. أنا في صورة وجود أي كونيكسيون أو بالنسبة للفيسبوك شوف كيفاش يعمل لي بلايص كونكتيت منهم الكل، كونكتيت من بي سي ويندوز في كذا في ميديك بيلي في تونسيا من سامسونج جي 7 من بي سي ويندوز آخر كذا يعمل الكل. في صورة ما ثم كونيكسيون غير معتادة أو ماشخة تبعتك نجم تدخل وتبدل تغير المود باس نتاعك وتحمي نفسك من عملية الاختراق. الطريقة الخامسة والنصيحة الخامسة أحبتي في الله لحماية حسابك من الاختراق نهائيا هي نمشيو للكاز كونيكسيون enregistrer vos identifiants de connexion ونجعله وي. enregistrer vos identifiants de connexion هي أن الفيسبوك ما يسجلش معلوماتك الكونت نتاعك وكلمة السر في أي جوال أو أي متصفح أو أي نافيجاتور إلا بعد الاستشارة نتاعك، وبالطريقة هذه ما يبقاش حسابك مفتوح عند جوال أو متصفح أو نافيجاتور مجهول، وبالطريقة هذيك ينجموا يخترقوا الحساب نتاعك ويغيروا كلمة السر. إذا طبقنا الشروط الخمسة هذه والنصائح الخمسة يستحيل يخترقوا لك الحساب نتاعك، وبالطريقة هذه تكون محمي. وشكرا، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يأتيكم كل جديد.